الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفأها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان واقموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وذاع للأنام فيها فقهة والنخل الأكمام والحب ذو الاصف والريحان فباي علاء ربكما تكذبان خلق الانسان من صوص كالفخار وخلق الجن من مرد فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَلِّبَانُ؟ أَوْ رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ